تسوي انت؟ ها؟ شو تسوي؟ قاعد اترجم للفيديو. بالله جلسته وتعبته في الغسالة ما ذكركم سالفة الساعة؟ لا شوف الترجمة. جالس يترجم. ماندي تذكرون سالفة الساعة اللي في المسجد؟ احنا الحين كم؟ 16 صح؟ يلا 16 صح؟ اي الله طيب تعال هذه كم عيال؟ ايش طراح؟ اعطي تقويم في تقويم هنا. ما في. في الساعة حد مع ساعة يدوية. نيف كم تاريخ ميلادي في ساعتك؟ 30 الشهر مجيد 30 يوم. الشهر ايش؟ 30 ديسمبر. الحين انت قايم من النوم عشان تشغلنا انت ولا شو وضعك؟ اليوم وش دقيقة؟ شغلتنا ترى. اصبر اليوم 29 اليوم 30. 29 ايش دراك؟ ميلادي. ماندي 26 ماندي تريزداي الساعة كم الحين؟ انا اشغلت انا تمام جد والله ما تعلم الساعة كم. طالب يا سلام بطلكم. لا استعبط انت. لا شغالة اشبه والله فقع وجهك. لا ما تغيرت قسم بالله لك السنة فوق راسك.